أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفرج في هذه الساعة عن كل مهموم، وأن يفرج عن كل مكروب، وأن يرزق كل من أراد من ربه أمرا دعاه فيه، وأن يعطيه حتى يدهشه. اللهم وفق الرجال والنساء. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجلال